في صور او فيديوهات للحرب الاهليه اللي كانت او جزء منها يعني اللي استمرت سنوات في كوت ديفوار. ناس بتقتل في ناس ببعض، شمال بيقتل في الجنوب، قصه كبيره وطويله ومليانه مآسي انسانيه، كل مأساة تنطح اختها. في الوقت ده كان دروجبا لسه يدوب بيحبو اول خطواته او نحو العالميه يعني. دروجبا خرج من البلد دي، لعب كرة، لعب في مرسيليا، لعب في حتة تانية، وخرج بره البلد ومالوش دعوه بالقرف ده كله خالص. ملوش دعوه بالقرف، القرف جوه بلده، لكن هو الراجل بره يعني. الراجل في ايطاليا، في فرنسا، في انجلترا، هنا في تركيا لعب في الدوري التركي، ملوش دعوه. الراجل قاعد بره بيكسب فلوس كل اسبوع، بيقبض والدنيا تمام التمام. لكن في 2006 تقريبا يعني، لا مش 2006، قبل 2006 كده، كانت كوت ديفوار هتلاعب فريق تاني، واللي هيكسب هيصعد لكاس العالم. في الوقت ده كان نجم كوت ديفوار هو دروجبا. كوت ديفوار كلها توقفت عن الحرب الاهليه وانتظرت انها الفريق بتاع الكوره يصعد لكاس العالم. كوت ديفوار فعلا فازت 3-0 ببطوله النجم دروجبا ده. كوت ديفوار حضنوا بعض، الشمال فرح والجنوب فرح، كل بتوع كوت ديفوار فرحوا جدا بانهم صعدوا لكاس العالم. حقيقه الناس كلها كانت حابسه انفاسها. يحتفل ازاي بقى دروجبا؟ بس خليني ارجع لك ورا سنه. قبل كاس العالم ده، الجماعه العساكر اللي كانوا ماسكين كوت ديفوار اعتقلوا كل لاعبي المنتخب الوطني الكوت ديفواري وحبسوهم في معسكر عشان يعلموهم صفا وانتباه وحمل السلاح، لان العسكر اللي كان عامل مشاكل هناك كان شايف ان الفريق ده وطنيته قليله شويه، نسبه الوطنيه في الدم عنده قلت. فخد فريق كوت ديفوار واداله معسكر عشان الوطنيه عنده تزيد. وده طبعا كان هزار او كان كلام فاضي او كان تخلف كالعاده من العسكر. انما صعدت كوت ديفوار فيما بعد لحد ما وصلت كاس العالم. حطوا 3 اجوان تقريبا، واحتفل العالم او الكوت ديفواريين بالقصه دي. الاخ دروجبا اخذ زمايله في الفريق ودخلوا اوضه الملابس واحتفلوا مع بعض. احتفلوا ازاي؟ انا هقول لك بقى. احتفلوا بانهم قعدوا منحنين كلهم في غرفه الملابس بقياده دروجبا، وجوه هم في الوضع ده بعتوا بيان او قالوا مناشده للشعب الكوت ديفواري انه الشمال والجنوب جاء الوقت ان انتوا تتحدوا، جاء الوقت ان انتوا تنسوا كل الخلافات. الوطن بتاعنا اكبر بكتير جدا ويستحق مننا ان احنا نتحد مع بعض. الرساله كانت مؤثره جدا جدا. ادي الرساله هي فيديو. Ivoiriens, Ivoiriennes, du nord et du sud, du centre à l'ouest. Vous avez vu, on vous a prouvé aujourd'hui que toute la Côte d'Ivoire peut cohabiter, peut jouer ensemble pour un même objectif, se qualifier pour le mondial. Vous nous avez promis que cette fête allait rassembler le peuple. Aujourd'hui, on vous demande, s'il vous plaît, on se met à genoux. Then Drogba and his teammates knelt in unison on the floor, arms wrapped around each other's shoulders. Pardonnez. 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 Le seul pays de l'Afrique qui a toutes ses richesses ne peut pas sombrer dans la guerre comme ça. S'il vous plaît, déposez tous les armes. Faites les élections, organisez les élections et tout ira du mieux. And Drogba and his teammates stood, smiled. دي الرسالة اللي بعتها دروجبا مع فريقه المنتخب الوطني الكوت ديفواري، وفي الوقت ده كانت كوت ديفوار كلها نسيت كل خلافاتها وبيحتفلوا بوصولهم لكأس العالم. دخل دروجبا زي ما انتم شايفين غرفة الملابس وجمع كل زمايله حواليه وقال لأهل الشمال وأهل الجنوب ارموا الأسلحة، يلا نغفر لبعض، لازم نتحد، بلدنا غني جدا. وزي ما انتم شفتوا في آخر الفيديو قعدوا كلهم انحنوا، وهنا طلبوا الشعب كله بأن نتحد على قلب رجل واحد وان احنا ننسى كل اللي حصل قبل كده، ارجوكم اعملوا ده. الرسالة كانت مؤثرة جدا جدا. يشاء السميع العليم ورزق دروجبا ومجهوده بعد فضل الله عليه انه يفوز بجائزة احسن لاعب في افريقيا. اخذ دروجبا الجائزة دي
وهناك العسكر عملوا له اللي في الجنوب تقريبا، عملوا له حفله واستقبلوه استقبال رسمي، قالوا له تعالى عندنا. كان في خوف ان دروجبا يروح عند العسكر دول، لكن دروجبا شال جايزته وراح عند معسكر العسكر اللي هم عاملين او مشتركين في الحرب الاهليه. وهناك العسكر قدموا له احتفال رسمي لانه في الحقيقه نجم. مش بس كده، ده رفع اسم كوت ديفوار عالي قوي. هناك قالوا له اسمع يا دروجبا، احنا عايزينك تلعب ماتش ودي. ماتش ده تلعب لنا باسم كوت ديفوار ماتش ودي. دروجبا لقى دي فرصه فقال لهم انا موافق العب ماتش ودي بس بشرط. ايه الشرط يا دروجبا؟ قال بتوع الشمال يحضروا، الشمال والجنوب يحضروا الماتش ده وانا مستعد العب. ودي كانت اول مره منذ بدايه الحرب الاهليه اهل الشمال واهل الجنوب يقعدوا مع بعض في الاستاد ويشجعوا كوت ديفوار. دروجبا وحد الشعب الكوت ديفواري كله في الملعب. بدات الخلافات هنا تتنسي شويه، بدات القصه خلاص اتحدوا مع بعض، نسيوا اللي راح واللي جه، وبدات كوت ديفوار تتوقف فيها الحرب الاهليه الى فتره. صحيح بعد كده الحرب الاهليه رجعت تاني، صحيح يعني رجعت تاني، والرئيس اللي رجع الحرب الاهليه دي بيتحاكم النهارده كمجرم حرب او جرائم ضد الانسانيه. رئيس ساحل العاج السابق يترافع عن نفسه امام المحكمه الجنائيه الدوليه. طرد الرئيس الايفواري السابق لوران جاباجابجو من المحكمه الجنائيه الدوليه تبرئته من تهم ارتكاب ضد الانسانيه لانعدام الادله، فيما اتهم المدعي العام بالمحكمه الجنائيه الدوليه رئيس ساحل العاج السابق لوران جاباجبو بتهم ارتكاب جرائم ضد الانسانيه ساعه ما حكم في 2011 بعد اندلاع حرب اهليه خلفت 3000 قتيل. ويعد جاباجبو اول رئيس دوله سابق يسلم الى المحكمه الجنائيه الدوليه حيث يحاكم بتهم ارتكاب ضد الانسانيه او ارتكب ضد الانسانيه، وذلك اثناء ازمه ما بعد الانتقام. الراجل ده لما دروجبا دعا الكوت ديفواريين انهم يحطوا السلاح ويتحدوا، كوت ديفوار كلها مشت ورا دعوه دروجبا وعملوا انتخابات وفاز فيها واحد، الا ان لوران ده عمل انقلاب على الراجل ده وازاح الراجل الجاي المنتخب وعمل حرب اهليه تانيه. لكن كوت ديفوار نجحت في انها تسلمه للمحكمه الدوليه الجنائيه عشان تحاكمه بتهم ارتكبها ضد الانسانيه.